اللي في الصورة قدامك ده اسمه مارلين براندو، بطل فيلم الأب الروح، واحد من أشهر وأعظم الممثلين اللي جم في تاريخ هوليوود. We've known each other many years, but this is the first time you ever came to me for counsel or for help. بس الغريبة إنك لما تشوف الراجل الوسيم ده هتتفاجئ إن هو نفس الراجل ده. يا ترى إيه الحكاية اللي خلته يوصل من واحد شكله شيك ووسيم وجميل بالشكل ده لواحد وزنه وصل 136 كيلو رغم كل الشهرة والنجاح اللي حققها في حياته دي كلها، إلا إنه في الآخر مات في بيته وعلى سريره وهو وحيد تمام. حاجات كتير غير الأكل تخلي أي إنسان يوصل للمرحلة دي من المأساة والبؤس. قبل ما نبدأ، كوباية الشاي الأخضر بين إيديك ودوس على السبسكرايب عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة، ويلا بينا. في مكان اسمه اوماها في امريكا، وتحديدا يوم 3 ابريل سنه 1924، اتولد مارلين براندو جونيور، واللي اتسمى بالاسم ده نسبه لابوه. عيله براندو كانت عيله من طبقه متوسطه، بس حياتها ما كانتش مستقره. يعني اصلا قبل ما يتولد في المدينه دي، الاسره دي عزلت في اكتر من مكان وراحوا ولايات كتير منها كاليفورنيا. ورغم ان براندو كان اخر العنقود وكان له اختين اكبر منه، الا انه برضه معاش طفوله طبيعيه ممكن يعيشها اي طفل. ابو مارلين براندو كان راجل شخصيته كانت صعب وكان قاسي بشكل مش طبيعي. القسوه هنا ما كانتش انه بيضربه وخلاص، الفكره انه كان بيكسر بنفس ابنه دايما قدام الناس، وكسره النفس دي ممكن تكون اصعب بكتير من الضرب والعنف. وده برضه ما ينفيش انه كان بيضربه، بالعكس ده كان بيضربه، وكان بيضرب امه اللي كان بيخونها كل يوم بشكل علني في البيت. وفي وقت زي ده اي طفل في الدنيا بيكون ما فيش قدامه غير امه، هي اللي تقدر تحتويه وتساعده. لكن للاسف ام مارلين براندو برضه كانت مدمنه، وعلى الرغم انها كانت ست فنانه وممثله كبيره، الا انها كانت ست سكيره ومش شايفه قدامها حاجه. كل ده طلع من مارلين براندو طفل بتاع مشاكل، ولما دخل المدرسه العسكريه عمل مصايب كبيره، وعلى الرغم من كده قدر انه يكون ممثل ومشهور كمان. وفي فتره الخمسينات كان واحد من اعظم الممثلين في تاريخ السينما. ولكن كل ده ما كانش كافي لمارلين براندو انه يبقى في نفس الوقت انسان عادي. وهنا بقى تبدا رحله مأساويه في حياه الاب الروحي للسينما، وهي مرحله الاكتئاب. براندو كل المشاكل النفسيه بتاعته والترومات اللي عاشها في حياته اتفتحت اول لما ابنه كريستيان اتسجن في قضيه قتل، وبنته شيان ماتت منتحره. هنا الدنيا اسودت في وشه تاني، وما بقاش لاقي اي حضن يترمي فيه غير حضن واحد بس اللي كان فاتح له دراعاته، هو حضن الاكل. براندو بدا انه يسحل نفسه في الاكل عشان يهرب من اي حاجه بتحصل معاه ويهدي نوبات الاكتئاب اللي كانت متلازمه معاه طول الوقت. والموضوع بدا يزيد لحد ما وصل ان براندو كان بيقفل على نفسه بالايام وياكل كميات كبيره جدا عشان يهرب من الحاله اللي هو فيه. بقى بياكل كميات كبيره من البرجر والبيتزا وزبده الفول السوداني، وثلاجته كانت مليانه ايس كريم. الموضوع وصل مع براندو انه كان بيطلب الاكل من المطاعم في السر عشان ما حدش يشوفه وهو بياكل الكميات الكبيره دي. وهنا تحول مارلين براندو الشاب الرياضي الجميل الوسيم للراجل اللي انت شايفه ده، ووزنه زاد بشكل مرعب. وفي اواخر ايامه وصل وزنه ل 136 كيلو، وبقى بيعاني من امراض زي السكر والقلب. وفي المرحله دي براندو كره نفسه تماما، ما بقاش حتى قادر يبص لنفسه في المرايه، وانعزل عن الناس وقفل على نفسه. العزله دي فضلت مستمره فتره كبيره لحد ما تيجي سنه 2004 وهو عنده 80 سنه يموت مارلين براندو على سريره وحيد مكتئب وزنه زايد جدا. عشان يبقى واحد من اكبر اسباب زياده الوزن في العالم هو مرض الاكتئاب اللي معروف بالنسبه للبشر من الاف السنين. طبعا في البدايه كان كل الناس اللي في العصور القديمه بتفسر الحاجات اللي بتحصل مع مريض الاكتئاب ده على انها غضب من الالهه او انها مثلا ارواح شريره، لحد ما جه الفيلسوف اليوناني ابوقراط من حوالي 460 ل 370 قبل الميلاد، وقال يا جماعه ايه العبط اللي انتوا بتقولوه ده؟ اي امراض عقليه او نفسيه بتيجي للانسان بتبقى نتيجه خلل في توازن 4 سوائل اساسيه بتجري في جسم الانسان، واللي اسمهم الاخلاط الاربعه. بس يا سيدي، ابوقراط نقل مرض الاكتئاب من عالم السحر والشعوذه لعالم الطب، ومن بعدها جه فلاسفه واطباء كتير بداوا انهم يحطوا معايير معينه لمرض الاكتئاب. وعلى مدار 2400 سنه بدا ينتقل مفهوم الاكتئاب من مرض روحي او جنون جزئي لانه يوصل انه يكون خلل عصبي كيميائي في المخ. وهنا بقى نقدر نفهم انت ازاي ممكن تكون بتعاني من الاكتئاب. مريض الاكتئاب عنده احساس دايم بالحزن واليأس والفراغ الداخلي، وده معظم الوقت تقريبا كل يوم الاحساس ده بيتكرر. تاني حاجه بيحس بها مريض الاكتئاب ان هو دايما ما عندوش اي شغف ولا بيستمتع باي حاجه. قدرات مريض الاكتئاب النفسيه والبيولوجيه اللي بتخليه يحس باي متعه
او تخليه يهتم باي انشطه، او حتى يكون عنده هوايه قدراته بتمنعه، وده بيكون شبه مستحيل. زود على ده كمان انه دايما بيكون حاسس بالارهاق وفقدان للطاقه حتى لو ما اتحركش من مكانه، كانه بالظبط تليفون نوكيا قديم انت شايل منه البطاريه. ابسط المهام اليوميه اللي ممكن يعملها اي انسان زي غسيل الوش او غسيل السنان او حتى الحموم او تسريحه الشعر، الحاجات دي بالنسبه لك بالنسبه لاي حد مش مريض اكتئاب حاجه سهله جدا وبسيطه، الا انها بتبقى حاجه تقيله جدا على قلبه، ممكن يقعد بالايام ما يستحماش، وده مش عفانه، ده اكتئاب. وطبعا في معايير كتير جدا لما بتكون موجوده في الانسان اللي بيعاني من مرض الاكتئاب بتقول ان هو شكله مكتئب، بس في حاجه مش كل الناس بتاخد بالها منها، وبالتالي بتتعامل معاها على انها شيء عادي ملهاش علاقه بالاكتئاب، وهي التغيرات اللي بتحصل في الوزن والشهيه. الاكتئاب بيضرب مركز التحكم بتاع الشهيه اللي في المخ في مقتل، فده بيخلي مريض الاكتئاب عنده حاجه من اتنين، يا اما فقدان تام للشهيه ما بيكونش ليه اي نفس في انه حتى يشرب بق ميه، او انه يبقى عنده شهيه مفرطه تخليه ياكل الاخضر واليابس زي ما حصل مع مارلين براندو بالظبط. فهنا بقى بنسال سؤال مهم، ايه اللي يخلي واحد زي مارلين براندو او اي شخص تاني بيعاني من الاكتئاب ياكل بكميات مهوله وهو مش حاسس، ومش هيفضل حاسس لدرجه ان وزنه هيزيد بطريقه تخليه حتى مش قادر يمد ايده يجيب الازازه الميه اللي جنبه على الكومودين؟ الاجابه ببساطه هي في الاكتئاب اللا نمط. ده بقى اكتئاب فيه شويه سمات مش بس بتضحك على المريض، دي كمان بتضحك على كل الناس اللي حواليه. نسبه 36% من الناس اللي عندها اكتئاب ومتشخصين بيه، واللي اغلبهم ستات ومن سن مبكر، بيعانوا من الاكتئاب الغير نمطي ده. فهتلاقي شخص قدامك مريض اكتئاب عادي جدا، ولكنه بيفرح ويتبسط ويضحك ويهزر ويخرج بشكل عادي، ولكن كل ده بشكل مؤقت. وهنا بيخلي الناس اللي حواليك لو انت لا قدر الله عندك مرض الاكتئاب تفتكر انك بتتدلع وانك ما عندكش حاجه، ولكن الحقيقه ان اول ما الناس دي كلها تمشي والخروجه دي تخلص، اثر الاكتئاب والدوامه السوداء هتبان جدا. وهنا بقى هنوصل للمرحله الثانيه، وهي الشراهه وزياده الوزن والهايبرفيجيا. مريض الاكتئاب في الوقت ده بيكون عنده رغبه انه يجرب اي نوع اكل، ومش بكميه صغيره، لا بكميه كبيره، خصوصا الاكل اللي مليان كربوهيدرات وسكريات، فبيبدا يلجا للفاست فود والحلويات والاكل الجاهز. ومع الشراهه والاكل الزياده دي هيحصل فرط في النوم، هايبرسومنيا. هتلاقي الشخص المكتئب بيهرب من الواقع المؤلم اللي هو عايش فيه بانه ينام، وينام لفترات طويله تعدي 10 ساعات في اليوم، ورغم كده بيصحى جسمه همدان وحاسس بكسل، وغالبا هيرجع ينام تاني. فالاكل الكتير مع النوم الكتير ده بيعمل زياده في الوزن. وهنا بيوصل لمرحله مهمه جدا، وهي المرحله الاخيره واللي اسمها حساسيه مفرطه للرفض او ريجكشن سنسيتيفيتي. هتلاقي مريض الاكتئاب بياخد النقد من الناس اللي حواليه مهما كان بسيط، او حتى عدم اهتمام او تجاهل غير مقصود من اي حد حواليه على انها كارثه. الكارثه دي بتهدد وجوده وبتاكد له احساسه بانعدام القيمه، وانه شخص مش مهم للناس اللي حواليه. فيعمل ايه بقى؟ ينسحب عن الناس اللي حواليه وينعزل ويقفل على نفسه تماما، بالظبط زي ما حصل مع مارلين براندو. كل ده بقى كوم، والمصيبه الثانيه كوم تاني خالص، وهي الاكل العاطفي. في الوقت ده هتلاقي المريض اللي عنده اكتئاب ما بيحسش براحه ولا بشبع ابدا، بالعكس ده كمان بيحس بالذنب الشديد، وانه اكل كتير جدا، فده بيزود اكتئابه اكتر ويزود التوتر اكتر واكتر. فيروح ياكل تاني عشان يسكت الافكار اللي دايره في دماغه، ويفضل يلف في نفس الدايره المفرغه دي طول عمره. وطالما انت وصلت لحد هنا في الفيديو فانا حابب اشكرك جدا، وما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده. وتعالى اقول لك ازاي نقدر نعالج المشاكل دي. اي مريض اكتئاب في الدنيا من اكتر الحاجات اللي ممكن تسبب له مشاكل هي الضغط، فاستخدام نظام الدايت القاسي والضغط النفسي اللي هتحط فيه المريض بتاع الاكتئاب عمره ما كان علاج مناسب، بالعكس دي تجربه محكوم عليها بالفشل قبل ما تبدا. لان حتى المريض اللي بيعاني من الاكتئاب وزياده الوزن في نفس الوقت قرر انه يدخل في نظام دايت قوي وقدر انه يعمل ده، هيرجع بعد كده تاني في نفس الدوام ده، كمان ممكن يكون اسوأ من الاول، لان احنا في الاساس ما عالجناش الاصل، احنا عالجنا العرض بس. عشان كده الطب لقى حل مناسب جدا، وهو بروتوكول علاجي بيتعامل مع الانسان ككل اسمه مايند اند بودي، وده فيه خطوات كتير جدا مهمه. اولها كسر الانكار، لان مريض الاكتئاب ده عنده انكار شديد جدا ورفض لاي حد ممكن ينتقد. هنا بقى المريض يبدا يفهم ان الشراهه وزياده الوزن اللي هو فيها دي مش مشكله منفصله او حتى دليل على فشله هو الشخصي، هي بس مجرد عرض من الاعراض الفسيولوجيه للاكتئاب الغير نمطي. المريض لما بيفهم كده بيقدر يشيل من على صدره العبء او الذنب وجلد الذات اللي بيغذوا الاكتئاب اللي هو عايش فيه كل يوم. تاني حاجه ودي اهم حاجه هي العلاج الدوائي اللي بيكون عن طريق الدكتور النفسي المتخصص، وده مهمته انه يديك ادويه مضاده للاكتئاب واللي بيكون اساسها تظبيط كيمياء المخ.
فلما كيمياء المخ بتاعتك تتظبط والدوبامين والسيروتونين في جسمك يبقوا متوازنين، هتقدر تتحكم اكتر في شرايط الاكل، خصوصا لو بتاخد ادويه من مضادات الاكتئاب مش بتسبب زياده في الوزن، لان في ادويه اكتئاب بتزود في الوزن، عشان كده لازم تروح لدكتور نفسي هو اللي يكتب لك الدواء. وكل خطوات العلاج دي كمان هتكمل بخطوه مهمه زي العلاج السلوكي المعرفي اللي بيبقى عن طريق جلسات الثيرابيست، وكل ده بيبقى معاه حاجه اسمها اداره الميتابوليزم بتاعك، تقدر ساعتها تقيس معدلات الحرق وافرازات الهرمونات بتاعتك زي الليبتين والجرلين والكورتيزول عشان تعرف انت فين وتسهل عمليه نزول الوزن اثناء الاكتئاب. فزي ما انت عارف العالم فيه تفاصيل وامراض كتير جدا، في حاجات بيكون لها اسباب انت ما تكونش عارفها، فلو انت بتعاني من الاكتئاب او تعرف اي حد بيعاني من الاكتئاب اقف جنبه وساعده، الحقه وما تسيبوش فارسها المرض، مش بس هيخلي عنده زياده للوزن او حتى انيميا حاده، ده كمان بينهش في روحه يوم بعد يوم. وما تحاولش تتعامل مع الموضوع على انه هزار او ضحك، ويا ريت كمان ما تحاولش تنسى تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الجديد، وبص على الفيديوهات القديمه. خلي بالك من نفسك، ميعادنا الاسبوع الجاي، سلام.